صدق انا ما اعرف شنو هاي، شنو يعني نظرات عينك بابليه؟ لها ميزة معينة؟ اي نعم، هاي العيون اللي تسولف، اكو عيون تسولف، كون تفهم حكي عيوني وكون تقراها الرسائل. انا ما قلت لك احبك، بس وراك هواي قايل، وانا من ما اعترف لك لا خجول ولا اكابر، لا ولا خاف الرفض. انا بعد الصار بي عيب من ما اتعظ، بعد ما بي برسالة بقطعة كلينس بوردة بقلم خلصان احتفظ. انا ما اقدر اتخطى ولا على قلب انتفض، وبين على عيوني حبك صار هيك الشوق فاضح. اي والله. انت حبك مثل عطر، شلون اضمه؟ العاشق تفضح الملامح. اي والله. كنت كلش فوضوي وما تلمني دنيا، وعلى المشاكل راد رايح محرب، ولما عشقتك بالعجل ذبيت سيف وقمت اسولف على التسامح. والله. والعيون السود تسبي وتسبي القلوب النظيف، عيونك يشوفن ويحجن عندهن اكثر من وظيف. زين وانا شلون بي؟ انت مو من بابل ونظرات عينك بابل. مرة تذكر لمحت لك قلت لك تخيل عشقنا، قاطعتني وسولفت لي على اللي يحبوك وضحكنا. والله ضحكاتي كذب من ضحكتي، ضحكة العاجر إذا جابت أخت. ومن هذيك الليلة ما فاهم شعوري، مرة صير النار كبرة ومرة صير حيل بارد. أبو الخشم العالي بلوى من يحب من طرف واحد. Olan Pirukale.